السلام عليكم الطافلات، وصباح الخير عليكم. وشحالكم وش كيفكم البنات؟ اليوم غادي نشارك معاكم واحد الوصفة ديال كنديرها روتين الحمام ديالي ملي كنكون ماشية للحمام. داكشي اللي كندير غادي نشاركو معاكم، التبريمه ديال الحمام واسمو والحنه والعشوب اللي كندير لشعري ملي كنكون ماشية للحمام. المهم البنات، انا اليوم لابسه النيله ولا يمشي الطريق راني كنفطر، ومن الفطور غادي نقوم نجمع الدار، وغادي ندير اول حاجة غادي نصاوب الماسك اللي غادي ندير في الحمام، التبريمه اللي غادي ندير في الحمام، والوصفه اللي غادي ندير لشعري انايا. بدا نبين وجهي. السلام عليكم، السلام عليكم البنات. اليوم غادي نشارك معاكم، راكم تشوفوني لابسه النيله اللحمي كامل. اليوم غادي نمشي للحمام، غادي نشارك معكم وصفه ديال شعري كديرها دائما لشعري ملي كنبغي ماشي للحمام، وغنشارك معكم التبريمه اللي كندير وسط الحمام. يلا البنات، خليكم على خير حتى لاخر فيديو ان شاء الله. المهم البنات، نبدا معكم بالوصفه ديال. المهم البنات، انا ما كنصحش بديك النيله الحجرة، لانها هذيك النيله الحجرة ما تلقاوهاش حره، ما هي حره كاع اصلا، قليل ما كنظن. المهم البنات ما كنصحش بها، انا ما كنديرهاش. المهم البنات غادي نوريكم اشنو كندير. غنبدا معكم بالوصفه ديال الشعر هي الاولى. غادي نزكي الكاميرا. البنات الوصفة ديال الشعر، عندي بصله حمراء مقطعه ومعاها جوج فصوص ديال الثومه، ها هما جوج فصوص ديال الثومه، اول فص الاخر ها هما جوج فصوص ديال الثومه، وبصله حمراء مقطعه، وغادي ندير معاهم هذه الخزامه والشيح والزعتر وشوية ديال الكمون الصوفي. الكمون الصوفي كيحيد السموم من الشعر، كيحيد زوين بزاف. انا يعني ما ديريش منه بزاف، ديرها غير شوية، عنده مفعول زوين، مطهر للزغبه ديال الشعر. وعندي هذيك فليو وازير، وعندي اسمه هذا المسمار، كاين اللي كيقولوا المسمار، كاين اللي كيقولوا القرنفل. صافي انا كنعرف غير عود المسمار او القرنفل، هذا هما اللي كنعرف ليهم سميتهم. المهم البنات غنشد هذا الشيء وغادي نكبو في هذا الكاسرونه، وغادي نشد البنات هاد الوصفة. اصلا البنات غير هاد الشيء بوحدو، هاد المكونات بوحدهم هادو زوينين في الشقيقة، هادو زوينين في الشقيقة بزاف، ديريهم لشعرك في الحمام وتبقاي بيهم، زوينين في الشقيقة بزاف. راني كنت عطيت الوصفة ديال الشقيقة والبصله، وهذا بالنسبة لهاد المكونات كلهم كيطولوا الشعر، كينقيوه، كيحيدوا لك داك ما يبقاش يطيح، وكيقوى تبارك الله. انا شعري طويل والحمد لله كان كيطيح، ولكن الحمد لله انا اصلا غير منين جاني فقر الدم عاد بدا كيطيح ليا شعري، اما اصلا شعري طويل تبارك الله بالوصفات الطبيعية. ودائما الحمام ديالي انا هذا هو الحمام ديالي، دائما خاصني ندي معايا هادشي الحمام ديالي. ولا الا كنت غنغسل في الدار ندوش في الدار ضروري كندير وصفه خفيفة ديال البخاخ، كنرش شعري بداك البخاخ بواحد الوصفة كندارسها على مجرد بخاخ. المهم البنات كنزيد الماء هنايا، ها هو زدت الماء، وغنديرو فوق البوطه يغلي مزيان حتى يغلي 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 مزيان. وفي الاخير هذا الشيء غادي غنصفيه وغنخلط به، ونخلط به الحنة، نخلط به الحنة ونطليها لشعري. هاد شوية راه ما كافينيش، غادي نزيد الحنة. انا غير بينت لكم بانني غادي نخلطو مع الحنة وغادي نديرو لشعري. المهم البنات، دابا غادي ندوز معكم الوصفه ديال سميتو الوصفة تاع الجسم. هذه هي اللي كندير للجسم، وصفه زوينة البنات. هاد الوصفة زوينة للجسم بزاف بزاف بزاف، مبيضه للبشره ومطهره للبشره، كتنقي الجسم وكتبيضو، كتوحد لك اللون ديال الجسم ديالك. ولا كان عندك شي حبوب رقيق ولا شي les taches ديال الحبوب في الجسد عندك ولا الطبايع ولا هذا، هاد الوصفة كتنقي بزاف. هذه انا كنديرها دائما في الحمام مع الصابون البلدي، دائما فين ما مشيت الحمام هذا هو الروتين ديالي اللي كندير الحمام. المهم البنات، هانتوما معايا في الوصفة. البنات، اول حاجة عندي في الوصفة هو لسان البحر او زباد البحر، هو الاول كنجيبو. بلاتي نهرسو قاصح. البنات غادي نشد منه وغنحكو هكا هاد الحكاكه العجيبة ديالي. البنات انا حكيته هنايا، غادي نزيد واحد شوية. البنات درنا هذاك زباد البحر او لسان البحر. لسان البحر البنات راه ما كذبش عليكم، واعر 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 بالنسبة للتطهير والتبييض، واعر كيبيض. وغادي نشد البنات شوية معلقه، هاد المعلقة هذه مخلطه، اشنو فيها؟ فيها ازير وفيها الشيح وفيها الخزامه. درت الخزامه والشيح وازير وطحنتهم في الطحانه وغادي نخلطهم. ها هما البنات، خديت معلقه منهم وها المعلقة الثانية. والبنات هذا أداد، هذا أداد مطحون. أداد راه واعر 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 الجسم، مبيض. كندير معلقه كبيرة منه، جوج معلقات صغار زعما. وكندير البنات الحنة حتى هي جوج معالق. هانتوما البنات درت جوج معالق مخلطين ديال الشيح والخزامه وازير مطحونين، درت جوج معالق، ودرت جوج معالق ديال الاداد، ودرت جوج معالق ديال الحنة، ودرت معاهم زباد البحر حتى هو تقريبا جوج معالق، حكيته جوج معالق. وغندير معاهم البنات الصابون البلدي. انتم البنات الصابون البلدي. انتم البنات درت جوج معالق ديال الصابون البلدي. وغندير البنات العكر الفاسي، معلقه ديال العكر الفاسي. شوف هاد العكر الفاسي البنات غادي نقطر عليه الحامض باش يطلق ليا. ها نتوما البنات باش يبان لكم شوية. هانتوما البنات العكر الفاسي رانا قطرت عليه الحامض باش يطلق مزيان. شفتوا؟ ودابا غادي نضيف هاد المكونات. غادي نضيف هادشي هنايا. هاد الوصفة البنات والله العظيم الا كتخلي الجسم كيشعل، الجسم كيضوي، تخرجي من الحمام كتشعل مورده من داكشي. بالنسبة للبنات اللي كتكون عندهم الكحوليه في واحد البلاصة معينة، ديرها وتخليها شحال، تخليها واحد 10 دقائق عاد تشلل مزيان. ومنين تسالي تشلي مزيان عاد دي الكوماج في الحمام. المهم البنات هذه هي الوصفة. هادشي انا كيكفاني في الحمام، هاد البواطه هادي كتكفاني في الحمام وكيشيط منها. هذا هو جهدي انا ديما عارفه شحال كندير. المهم البنات ها هي الوصفة ديال الجسم، واعرة بزاف، كنتمنىكم تجربوها. والبنات نصيحة، عندكم تشدوا ديك الحجرة تاع سميتو، الحجرة تاع النيله، ما ديروهاش في الحمام الداخل. حجره النيله ما ديروها في الحمام الداخل. علاش؟ لان راه ماشي نيله حره غادي تزرق لك لحمك، لما كانتش نيله حره غتزرق لك لحمك. فلهذا البنات بلا ما ديروا النيله في الحمام. ما عندكش النيله ما عرفتيها متاكدة ماشي حره، ديري في بلاصتها العكر الفاسي. الا كانت عندك ملحفه النيله بحال هكا ملحفه لبسيها. انا لابساها، هانتوما شوفوا لابساها دابا شي يومين يعني، صافي غادي نمشي للحمام غندير ال gommage، غادي يجي يخرج، ما نعاودش لكم النتيجة كيفاش تكون غزاله. وفي الاخير البنات، في الاخير غادي نشد الحامض، كنشد الحامض وكنحاول ندوزو على الجسد ديالي كامل. شوفوا البنات الحامض راه كيحيد الصدوه ديال الجسم، ولكن منين تسالي حاولي تشلي بالماء بارد، ماشي بارد، المهم الماء يكون بارد شوية ماشي.